السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. خاوتي، اليوم في البرلمان الفرنسي صادقوا على واحد القضية خطيرة جدا، اللي يهمه الامر ولا اللي ساكن في فرنسا ولا راه ناوي يروح لفرنسا ولا عنده علاقة بهذا الشيء. اسمع خويا العزيز وبارطاجيوها بقوة باش توصل لاكبر عدد من المشاهده. اليوم في البرلمان الفرنسي صادقوا على قانون، الطفل كي يوصل 5 سنين يقدر كيما نقولوا يحدد النسل تاعو، est-ce que يكون طفله ولا يكون طفل. راكو فاهميني خوتي العزاز؟ وفي l'âge تاع 8 سنين يقدر يدير عملية ويقدر يتحول جنسيا، سواء من طفله يولي طفل ولا مطفل يولي طفله. وانت ما تقدرش كاع تدخل روحك، ولي الامر تاعو باباه ويماه ما يقدروش يدخلوا روحهم، هو اللي décider. Alors خويا العزيز، دير حسابك مليح، انت اللي راك رايح للبلاد كيما هذه، بلاد الكفار وبالاخص فرنسا.